النهارده بقى جاي نتفرج على حاجة فشيخة جدا. ده جيش الكوري والراجل المجنون بتاعهم قاعد اهو. اتفرج يا نهار ابيض. شوف يا عم احمد قاعد تحت كبر الكيك. اخبط حاسب يا علي يا بتاع الايه. بص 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 ده بقى على كف ايده والتاني قام واقف وده مسك ازازتين اهو. نشوف هيعمل ايه. طب احنا مصدقينك يعني ده ازاز مال. يا نهار ابيض. بص الجيش قاعد بيسقف. طبعا اللي مش هيسقف دلوقتي هتضرب بالنار. لا وبص بقى يعني شفت الامان بقى يعني حاطين خشب قدام عينه عشان ما يتجرح. راجل فرحان قوي اللي هو مش عارف اسمه ايه بصراحه. حد قاعد بص ثلاثه بيضربوا في المسكين ده وهو شغال فيهم طحن. تحس انه فيلم هندي اقسم بالله. حاجه يعني بص اهو ماسك له دي خشبه. لا مش خشبه. لا ده جريده بس مش خضره. جريده بيضه.